Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biya Mustafa. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir une vidéo très importante sur les polynômes. Donc, كيف تشوفوا معايا الله يرضي عليكم. هاد لا série déjà بدينا غادي نحاولوا نكملوها إن شاء الله. دابا وصلنا لl'exercice 6. Donc, شنو نديرو في l'exercice 6 عطينا البولينوم فوالا ليكسبرسيون ديالها. السؤال الاول فيريفي ان ان راسين ديال بي دو اكس. دونك لا كيسيون تري سامبل باش نفيريفي ان ان راسين ديال بي دو اكس يعني خصني نمشي نحسب بي لي ان وخصني نلقاك تساوي زيرو. غنحسبو بي لي ان فين ما لقيت اكس نعوضها ب 1 على بيسونس 3 موان 3 فوا 1 على بيسونس 3 بلس 2 غتولي عندنا هنا 1 هنا موان 3 بلس 2 على فان 0. دونك 1 اي راسين de P de x. Et c'est terminé pour cette question. Question 2. قال déterminer Q de x et que P de x. Voilà. هنا déjà بينت أن 1 racine ديال Px بمعنى Px est divisé par x moins 1. بمعنى أن Px إلا قسمت على x moins 1 le reste غنلقاو كيساوي 0 والخارج غادي يكون هو Q de x. D'accord. Donc هنايا نمشي directement on fait la division أوكليديان ديال ديال بي اكس على اكس موان 1. بي اكس هي فينايا هنا واحد لو تيرم ما عندناش هنا هو لو تيرم اللي فيه اكس او كاري. دونك كنكتبو خصنا نكتبو ملي نبغي ندير لا ديفيزيون. شنو خصني نجي نكتب اكس على بويسونس 3 بلس 0 فوا اكس او كاري. اذا هاد لو تيرم خص ضروري نكتبو موان ونكملو موان 3 اكس بلس 2. دونك هادي راه هي بي دو اكس. شنو ضفت هنايا غير لو تيرم ديال اكس او كاري اللي ما كاينش كتبتو. داكوغ باش ما نديرش اخطاء في لا ديفيزيون. هنا راه تندير اكس موان 1 يعني هاد البولينوم هادي دو بروميير دوغري اللي تنسموها مونوم غنكتبها هنايا. دابا تنبدا نقسم. الطريقه راه هضرت عليها شحال من مره راكم تعرفوا ديروها. دونك فاش نضرب اكس باش نحصل على اكس على بويسون 3 سي اكس او كاري. فوالا هادي فيها هادي تعطينا اكس على بويسون 3 نديرو لوبوزي x au carré fois moins 1 c'est moins x au carré proposé c'est plus x au carré. هادي مع هادي زيرو وهادي مع هادي تعطينا غير x au carré. نهبطو هادي تولي moins 3x. de même façon هادي فاش نضرب x باش نحصل x au carré دونك في x x fois x c'est x au carré l'opposé c'est moins x au carré x fois moins 1 c'est moins x l'opposé c'est plus x. هادي مع هادي زيرو بلا ما نكتبو. هادي مع هادي اللي جمعنا هذا عطينا موان 2x نهبطها 2 بلس 2. ابخي فاش نضرب x باش نحصل على موان x فوا موان 2 فوا x سي موان 2x لوبوزي سي 2x موان 2 فوا موان 1 سي 2 لوبوزي سي موان 2. هادي مع هادي زيرو هادي مع هادي دونك لو غيست سي زيرو. اذا راه هادي كيو دو x تنقلبو عليها. دونك كنجي نكتب دونك كيو دو x ايكال كوا x او كاري بلس x موان 2 اي سي تيرميني. داكوغ. من بعد شنو غادي ندير كيسيون واحدة أخرى. شنو عاطيني قال لي فيريفي كو بي اكس كتساوي هاد ليكسبرسيون. دونك أنا شنو نقدر ندير نقدر نمشي نديفلوبي هادي ونلقاها كتساوي بي اكس يعني نلقى هاد ليكسبرسيون هادي تكون أحسن 3. دونك أون عندي اكس بلس 2 فاكتور اكس موان 1 أو كاري. غنخلي هادي ونديفلوبي هادي هي الأولى هادي إيدونتيتي روماركابل. دونك اكس بلس 2 ديفلوبمون نخليها أونت بارانتيز. شنو تعطينا هادي x au carré moins 2 fois x fois 1 c'est 2x plus 1 au carré c'est 1. من بعد هاد لو x نفرق على هاد 3 تاعهم x fois x au carré c'est x على بويسون 3 x fois c'est moins 2x au carré x fois 1 c'est x. من بعد 2 fois x au carré c'est 2x au carré 2 fois moins 2x c'est moins 4x et 2 fois 1 c'est 2. x à la puissance 3 نخليوها. هادي غادي تمشي مع هادي سون اوبوزي x moins 4x c'est moins 3x plus 2 وهادي راه اكزاكتومون سي بي دو x وحنا سالينا. هادي راه هي بي دو x. داكوغ. دونك تري سامبل. الا مشينا من هنا لهنا امور تكون ساهله. ديما تنمشيو من ديفلوب كندير ديفلوبمون بلاص لو سونس اللي فيه ديفلوبمون يكون احسن. من بعد قال لي ريزولط نو ار بي دو x كبر من زيرو. هنا شنو غادي نديرو فوالا نشوف شي واحدة أخرى. مزيان. كاتخيام كيسيون بي دو إكس كبر من زيرو. بي دو إكس نقدر نعوضها
لأنه هاد لينيكواسيون إلا عوضت بها تبان لي إينيكواسيون دو تخوازيام دوغري. لي زينيكواسيون دو تخوازيام دوغري ولا دوزيام دوغري إلا بغينا نخرجو خصنا ضروري نديرو فاكتوريزاسيون. بي دو إكس في كيسيون 3 ديجا فاكتوريز، دونك غنعوض بي دو إكس بهاد الشي، واش غتولي عندي إكس بلس 2 فاكتور إكس موان 1 أو كاري كبر من زيرو. من بعد ملي بي دو إكس نعوضها بالفاكتوريزاسيون، دونك درت الفاكتوريزاسيون هنايا. هنا اون فوا ندير فاكتوريزاسيون كنمشي ندير طابلو سي. الطابلو سي راه تشوفوه في الدرس ديال لي زيكواسيون و لي زينيكواسيون، يعني اللي مازال ما دارش هاد الدرس بلا ما يفكر يجاوب على هاد لا كيسيون حتى يدير هداك الدرس. داكوغ، اذا شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير هنايا اكس ديما هنا موان انفيني بلوس انفيني خدامين في ار. هنا نشد هاد لو تاع نكتبو هنايا، بيان هاد الفاكتور نكتبو هنايا، هاد الفاكتور تا هو نكتبو هنايا، وهنا نكتب هاد البرودوي كامل. هاد البرودوي راه هو بي دو اكس، نقدر نجي نكتب غير بي دو اكس. داكوغ، مزيان. كنشوف هادي فين تانولا، هادي الا بغينا نعرفها فين كتانولا كنمشي نحل هاد ليكواسيون اكس بلس 2 ايكال زيرو، نلقى موان 2. داكوغ، موان 2. وهادي فين تانولا اللي درناها كتساوي زيرو نلقاها في 1، دونك ندير موان 2 1. كنهبط واحد الخط هاك خط هاك، هادي كتانولا في موان 2 ها هي، هاد ليكسبرسيون كتانولا في 1 ها هي، و بي دو اكس اللي هي البرودوي ديالها كتانولا فين كيتانولاو هادو بجوج، دونك هنا زيرو هنا زيرو. تخي بيان. هنا ندير لو سين ديال ا في هاد البلاصه، هنا راه واحد دونك بلوس بلوس هنا موان، وهادي او كاري كتانولا في 1 مش حاجه او كاري كي داير راه توجور بوزيتيف، دونك غندير هنا غير لي بلوس في لي كاز كاملين، لانه هادي تنعرفوها حنا راه بوزيتيف. علاش هادي بوزيتيف؟ لانه اي بويسونس ليكسبوزون ديالها بير توجور بوزيتيف. داكوغ، دونك غندير غير لي سين بلوس هنا. كون كانت هادي عاوتاني نيجاتيف ديما ندير موان موان موان. بي اكس هي البرودوي ديال هاد الجوج، يعني هادي فيها، دونك ندير موان في بلوس سي موان، هادي فيها لي بلوس وهادي فيها لي بلوس. دابا غادي ندير سوليسيون شنو غادي تكون هنا في هاد الحالة؟ غنشوف فوقاش بي اكس غادي تكون بوزيتيف، نقلبها سين بلوس، ها هي بلوس هنا وهنا، دونك في لانترفال من موان 2 حتى بلوس انفيني. بي اكس تكون بوزيتيف من موان 2 جوسكا بلوس انفيني. هنا عندنا ايكال، دونك لانترفال نديرو فيرمي عند موان 2، و بويسكو هنا ندير بلوس انفيني، عند بلوس انفيني ديما كنديرو لانترفال اوفير. كون كان شي عدد هنا خصني ندير فيرمي، بويسكو هنا عندنا بلوس انفيني لانترفال اوفير، وبالتالي لقينا السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون et c'est terminé. D'accord? Chers élèves, merci infiniment à votre attention. Je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.